من اتصم به فاق غيره ومن اتصم به بان نبله. رفع الله أهله درجة ورفع المسواه بينهم وبين غيرهم كرة ومرة. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة وما بين الدرجتين 100 عام. إن العلم مورث للخشية مثمر للعمل. يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فمن كان بالله عرف كان من أخوه. العلم طريق الفوز بالجنة وسبيل النجاة من النار. فعن أبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. العلم يبقى أثر الإنسان حيا وميتا فيخلد ذكره عند الوري وإن كان تحت التراب مدفونا. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقض عنه عمله إلا من 3: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. أيها الإخوة، فبعد هذه الآيات القرآنية والأحاديث النبوية والآثار السلفية نترك طلب العلم في أنفسنا وفي أولادنا. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الفوز الرحيم. وما